Welcome back guys. في هذه الحلقة ان شاء الله راح نشوفوا حلقة جديدة اللي راح نجاوبكم على les questions تاعكم اللي طرحتوا عليا في الفيسبوك. وقبل ما نبدا هذه الحلقة يعني نشكر بزاف بزاف اللي راهم يدعموا فيا واللي راهم يبارطاجيو في الفيديوهات تاعي رغم انهم يعني لا يملكون شيء، وكذلك راني فرحان بزاف بزاف بزاف. وعلاش راني فرحان بزاف بزاف بزاف؟ خاطركش عدد الاسئلة اللي وصلت في الفيسبوك والله اللي لحقتني حوالي 60 سؤال. واو واو واو. المهم ابقاو معايا وراح نشوفوا les questions تاعكم. وخاوتي قبل ما نبدا هذا الفيديو حبيت نقول لكم بلي مانيش راح نجاوب على les questions encore 60 سؤال، يعني بزاف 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 بزاف. راني راح نجاوب غير على يعني خيرت اسئلة منا وراح نجاوب عليهم، والاسئلة اللي بقاو ان شاء الله راني راح نجاوب عليهم في حلقة اخرى. يعني اللي ما لقاش روحو في هذا الفيديو يعني سامحني برك بزاف وما يزعفش والله يقلق مني، راني راح نجاوب على السؤال تاعك مصح في حلقة اخرى. اليوم راح نخير حوالي 6 اسئلة هكذاك، وفي حلقة اخرى ان شاء الله راح نكمل ال questions نتاع. نروح على اول question من الاخ يوسف ايدين بارك، يقول لي كي تمل من الميكرو واش دير؟ Bon خويا كي نمل من الميكرو اول حاجة نديرها اني نروح للفريجيدير، نحل ونسكر نحل ونسكر نحل ونسكر كاش ماني نلقى ناكل كيما دوك راني لقيت هذا، كيما نلقى فريجيدير نبدا ناكل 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 هاك شي كيف ناكل ناكل حتى نشبع، وكيما نشبع نروح نقعد في السرير نشعل التلفزيون نبدا نتفرج. هذا هو واش ندير، وانت واش دير؟ روح ال question deuxième الاخ عمر، يقول لي واش انت لاباس؟ ايه والله غير راني خير منك اليوم، انا شو درت لك نواظر باهيين مكربعين ومصغرين، راني خير منك وخير منك و en forme عليك يا خويا. ها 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 ها. روحوا ال question troisième الاخ اكزافي يوسف، اكزاف ما عليش كيفاه. المهم يقول لي ال question تاعو واش عندك مدامتك؟ Bon بيني وبينك خويا انا عندي مدامتي، oui ما عنديش، طايح فيها نشتيها بزاف بزاف، نموت عليها وما نقدرش نفرط فيه بزاف بزاف، واللي هو الميكرو تاعي PC نتاعي. نروحوا للسؤال الرابع من الاخ علاء الدين، يقول لي سقسيني انت. شوف يا وجه انت يا علاء الدين، راك تمسخر بيا، وين لحقتني حتى الحلقة بك ظل تمسخر بيا في الاسئلة الثانية. واش راح نسقسيك؟ هاي خي ثاني تسقسيني والله نسقسيك يا اخي حال انا صاي دوك نعتزل، هيا روح روح صاي. نروحوا ال question الخامس من الاخ بلال، في ال question تاعو يقول لي واش هو حلمك واش رايك في قناتي جيمر شاو؟ والله ها المهم شوف، الحلم نتاعي خويا واضح واي واحد يقدر يعرفه. اصلا انا كيما ديت ندير فيديوهات ما كانش عندي يعني فكرة، يعني حاول يعني حطيته برك، يعني شغل درته برك زايد، كان عندي وقت هكذاك زايد حبيت ندير حلقة ومن كان عقب الوقت mais ظهر العكس، ودوك راه عندي شي قدام حلم، راني خامم شي قدام حلم mais ما نقدرش عفوا نقول لك واش راني نحلم بيه. يعني كل واحد كيف التخميم تاعو، وان شاء الله كيما نلحق يعني بزاف بزاف تطور قناتي راني راح نجاوبك ونولي نتذكرك ان شاء الله في الحلقة ان شاء الله كيما تكبر قناتي. ونروحوا لل question 6 عفوا من الاخ اماروس امريس الروس، واحد الاسئلة يعني مقربة شوية. يقول لي في ال question تاعو واش دير في l'avenir تاعك، واش تقول، واش راك حاس في روحك بلي تقدر تقول يعني راك جديد في اليوتيوب. Bon خويا واش ندير في l'avenir تاعي؟ ندير كيما اي انسان في هذه الحياة، نشرب، نوض صباح نشرب حليب، نرقد، نزيد نوض، نزيد نشرب، نروح نقرا، نولي. هذا واش ندير في l'avenir تاعي. وكذلك نطلق حلقات. وكيف راني حاس روحي؟ بالطبع راني حاس روحي راني جديد، مازلت في الطريق نحو اليوتيوب، يعني مازال امامي طريق صعب جدا وفيه عقبات، فيه يعني الفشل، فيه شي قدام حاجة لازم هادو كل نتحملهم بك ان شاء الله نفوت هادو. كما قلت راني مازلت جديد في اليوتيوب. نروحوا ال question السابع من الاخ هيثم، يقول لي في هذه ال question تاعو وقتاش نجي نناسب ال PC نتاعك وبكي نوليو famille ما نعرف كيفاش. شوف هيثم قادر روحك نجي لك، شوف نعطيك بدماغ نعطيك لك خلنفك على 60. شوف ما جيت تناسبني ما جيت، قلت لك راني خاطب من قبل، واش راك تحوس على المشاكل؟ روح بعدني اخطيني انا نعطيك، روح روح. نروح للسؤال الثامن من الاخ امير الشعراء. في هذا السؤال يقول لي واش ما هو شعورك والله واش دير كيما ينحي لك ابوك ال PC نتاعك حاسوبك مدى الحياة للابد؟ عاود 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 شني قلت؟ نحي لي ال PC forever للابد. يعني صح ما زيدش تشوف ميكرو. نجيطو نعطيه بالدماغ ونعطيه بكف ونربعو بكروش وزيد نعطيه ونركض فوق ونعطيه ونضرب نضرب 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 حتى يولي يقلب لي ال PC. ايه ما عندي من ندير خويا، كون ينحيوه لي نصبر، نرضى باللي واش صرا ونخدم، نولي نخدم بكي نولي نشري PC. وهذا هو واش صرا، نتقبلوا ان شاء الله. نروحوا للسؤال التاسع من الاخ مويل ايوب، ويقول لي في هذا السؤال تاعو: واش صحابك عارفينهم على بالهم بلي راك دير فيديوهات في اليوتيوب؟ oui، اغلبيتهم راهم على بالهم، mais كاين صحابي ما على بالهمش اطلاقا، لا حياة لمن تنادي. صح صحيت، كاين اللي على بالهم وكاين اللي ما على بالهمش. لا نلحق la fin تاع الفيديو تاعنا خاوتي. bon، على بالي بلي كاين جماعة راح تزعف، راح تغلق مني، تقول لي علاش ما جاوبتش question تاعي. كما قلت لكم في البدايه، راني راح جاوبت غير على شوية اسئله. في حلقة اخرى ان شاء الله راني راح نكمل نجاوب على les questions تاعكم. ماذا بيا واحد ما يقلق والله واحد ما يعجبوش الحال. راني قلت لكم مانيش راح نصليكم والله نخطيكم طريق، راني رايح نكمل نجاوب على les questions تاعكم في حلقة اخرى ان شاء الله. السمانه او الاسبوع القادم راني نكمل نجاوب على الاسئلة الكل. والسبب اللي خلاني يعني ما عنديش وقت وماني حاب فقط نختصر. bon، بقى لي غير نقول لكم شكرا على حسن المتابعه، وما تنساش انك تشترك في القناه، وخاصة اذا كنت واحد جديد راك لازم واجب عليك خويا تروح دوك دير اشتراك بكي تلحق بكل ما هو جديد، وكذلك انك دير like للفيديو، دير like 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 like، هو اللي يدعمني ويحفزني اكثر واكثر. وكذلك لو عجبتك الحلقة تاع اليوم بارطاجيها مع اصحابكم، وبقاو معايا راح نعينوا شكون اللي فاز بتصميم صوره كرتونيه. سلام.